30 برضه. طب الظرف ده الظرف ده لو فيه فلوس هتقسمها معاه؟ ماشي. زعلان ولا ماشي. لا ماشي. ولا نيتك عادي. صافيه؟ لا نيتي صافية. نيتك صافيه؟ اديها له كلها كمان. يعني انت ممكن تديله الظرف كله بتاعه لوحده؟ ايوه والله انا هو واحد برضه. يعني انت نيتك سامحه؟ ايوه. او كده احنا برضو وصلنا لدرس كمان اهوت، ان احنا كلنا واحد ونخاف على بعض وان احنا نحب بعض، صح؟ يعني انت موافق تديله الظرف ده؟ ايوه. طب انت ايه شايف الراجل اداك الظرف هتعمل ايه؟ هنقسمها انا وهو. يعني انت موافق ان انت تقسمه ولا انت عايز تسيبه له؟ لا موافق. بجد؟ بجد. طيب انت اسمك ايه؟ محمد. مبدئيا كده انتوا الرجاله كلكم كده رجاله ايه؟ اسيوط، يعني تشرفوا ايه؟ بلدكم، ما شاء الله عليكم، واحد عنده رحمه وده عنده امانه وجدعنه وشهامه، وانت راجل جاوبت سؤال برضو، يعني ما شاء الله عليكم كلكم مثقفين. طيب اولا انتوا شرفتوا اسيوط وبلدكم المنصوره، انتوا موافقين ان انا اذيع الحلقه دي اللي حصل ده كله؟ موافقين ان انا اذيعه؟ في عندك مشكله؟ موافقين؟ طيب ممكن نعمل باي باي للكاميرا؟